Korea. Yeah, do you know Korea? Yes. My place is Jungkook. You know BTS? Yeah. You know BTS? Yeah. YouTube channels. Yes. Name is Awesome Steve. Awesome still. Awesome Steve. Steve, give me your number. Yeah, number? Yes. The cell phone? Yes. I have a Instagram or the Facebook. Do you have a Facebook Yes. or I have Instagram? Instagram. Yes, maybe. Yes, that's me. I have an Instagram. I can writing. Okay. I like your outfit. من الهندي دزنا للافريقي، من الافريقي دزنا للسعودي، ومن السعودي ها حنا وصلنا للكوري. اش واقع في هاد البلاد؟ المغاربه كاملين شافوا داك الفيديو، داك ال vlogger الكوري وديك البنت المنقبه. المغاربه كاملين تصدموا وما عجبهمش هاد الشيء. كيفاش البنت مغربيه وعندها 16 سنه ومنقبه طيح براسها وقيمه البلاد وتهين ولاد البلاد وتبيع راسها رخيص الكوري؟ كلشي ناض كيتسائل وكل واش قال، واش هادشي حقيقي او لا غير تمثيل؟ حيت مع هاد السوشيال ميديا ما بقيناش كنفرقوا ما بين الحقيقي والتمثيل. وانا في هذا الفيديو غادي نوضح لكم وغادي نشرح لكم وبالمختصر المفيد، وغادي نفجر لكم واحد المفاجاه، مفاجاه اللي كبيره بزاف، وغنكسر كل التوقعات ديال المغاربه كاملين. هادشي اللي غنقول في هذا الفيديو باقي جديد وحتى شي واحد ما عارف، وغنعاود لكم هاد القصه من البدايه ديالها، وغنشرح لكم كيفاش هادشي راه ما منو حتى شي حاجه وراه غير تمثيل. ايه، هذه هي الحقيقه. المغاربه كاملين دغيا كيتيقوا وغير نيه، واللي جا كيضحك عليهم. تبع الفيديو من البدايه حتى النهايه، وما تنساش الا كنتي كتشاهدني اول مره خلي الاشتراك ديالك وتفعل داك الجرس وتخلي الراي ديالك في شي تعليق فاش تسمع القصه وتكمل الفيديو. البدايه غتكون ديال هاد ال vlogger الكوري فاش جا للمغرب، وبالضبط المدينه ديال كازا، وبدا كيتسارى في الشوارع ديالها، في الساحات، وكيصور فيديوهات حتى وصل للمسجد ديال الحسن الثاني. تما وهو كيصور في واحد الفيديو حتى بانت معاه ديك البنت المنقبه المغربيه اللي بدات كدي وكتجي معاه في الهضره: السلام السلام، اعطيني النمره. Yeah. Korea. Yeah, do you know Korea? Yes. My place is Jungkook. You know BTS? Steve, give me your number. Yeah, number? Yes. المغاربه كاملين ما عجبهمش الحال، كيفاش البنت منقبه وقصيره عندها 16 سنه تطيح بالقيمه ديال البلاد، تبيع راسها بالرخيص وتهين ولاد البلاد، تطيح من القيمه ديال المغرب والشباب المغربي والاباء والجدود والامهات. كلشي ناض كيتسائل اش هادشي اللي واقع واش هاد الصدمه، وكلشي ناض كيتسائل اش واقع في البلاد. من الافريقي دزنا للهندي، ومن الهندي دزنا للسعودي، تهنينا من السعودي ها هو خرج لينا الكوري. اش هادشي؟ الغريب في الامر هو ان هاد البنت كانت معها الام ديالها، والام ديالها حتى هي اللي منقبه، وحتى هي اللي هضرت مع هاد الكوري وشاركت معاه الكلام، وخلات بنتها بالاراده ديالها تمشي مع هاد الكوري وتكمل معاه الطريق وتسجل معاه الفيديوهات. Hello, Mom. Nice to meet you. Nice to meet you. So beautiful. Yeah. Thank you. It's my aunt. It's my mother. Ah, yeah, uncle. Oh. Wow. Oh, cousin. Wow. Very handsome. Wow. Ay, 귀여워. وهي غير لاصقه فيه وكتقول له تزوجني. السؤال المطروح هنا هو واش هادشي تمثيليه او لا حقيقي؟ حيت مع هاد مواقع التواصل الاجتماعي ما بقيناش كنفرقوا ما بين التمثيل والحقيقه. فاش كثر الكلام بزاف واللغى على هذا الموضوع راه دار ضجه، وضجه اللي كبيره بزاف. ومن طبيعه الحال المغاربه ما كتخفى عليهم حتى شي حاجه، يجبدوك يجبدوك. هاد الكوري ناض خرج بواحد الفيديو، ومني شاف القضيه راه تزيرت وتزيرت بزاف، خرج بواحد الفيديو اللي كيوضح فيه وكيعتذر من المغاربه جميعا، وكيقول انه ما كانش قاصد هاد الشيء، فقط هو كان كيبين على الثقافه والتقاليد ديال المغرب، وما كانش كينتظر هاد الضجه اللي وقعت بسببه وبسبب ديك البنت المنقبه. نخليكم مع الفيديو تسمعوه ومن بعد نوليو نرجعوا. 세계 여행 배낭 유튜버 스티브입니다. 우선 모로코 많은 분들에게 사과의 말씀을 전합니다. 송구스럽게 생각하고요. 제가 올린 영상이 이렇게 문제가 될지 몰랐습니다. 모로코 문화를 잘 이해하지 못하면서 신중하게 영상 제작을 하지 못한 거에 대해서 깊은 사과의 말씀을 드립니다. 저는 아름다운 모로코를 여행하면서 굉장히 행복했었는데요. 제가 공경에 빠졌을 때 많은 분들이 또 도와주시고 좋은 사람들도 많이 만났었습니다. 제가 올린 영상이 많은 모로코 분들에게 심려를 끼쳐드려서 다시 한번 죄송하다는 사과의 말씀을 정중하게 드립니다. 사실 영상에 나오는 그 친구는 아무 잘못이 없습니다. 사진 찍을 때 친근하게 보이려고 한 제 잘못이죠. 너그러운 마음으로 용서해 주시길 바랍니다. 저는 모로코를 아주 좋아하고 사랑합니다. 그래서 또다시 모로코를 여행할 생각입니다. 다음에는 예의에 벗어나지 않고 여러분들이 즐겁게 보실 수 있는 영상으로 찾아뵙겠습니다. 죄송합니다. 그리고 감사합니다. والحقيقه الخوت ديال هادشي كامل راه كان غير تمثيليه، والمغاربه ساهل كيفاش كيتضحك عليهم وكيفاش كيتقولبوا، حيت غير نيه ودغيا كيتيقوا. هاد البنت المنقبه عندها 30 سنه وماشي 16 عام، وهاد ال vlogger الكوري راه هو الزوج ديالها، وهما راه كيعرفوا بعضياتهم واحد المده ديال 5 سنوات. وراه الزوج ديالها الكوري فاش مشى بحالو لكوريا راه خرج بواحد الفيديو، ومني شاف القضيه راه كحالت وكحال ديال بصح والمغاربه راهم سخطوا، راه خرج كيعتذر ووضح الامور كامله. المهم الخوت، انا هذا الفيديو اصلا ما كنتش معول نديرو، ولكني فاش شفت المغاربه كاملين دايرين ضجه وبانت لي الحقيقه كيفاش داير، قلت ضروري خصني ندير هذا الفيديو ونوضح لكم الامور كيفاش دايره. المهم الخوت، وصلنا لهذا الفيديو، ولا كنتي اول مره كتشاهدني ما تنساش تخلي الاشتراك ديالك وتعطينا رايك في هذا الموضوع وهذه القصه اللي دارت واحد الجدل واللي كبير. Korea. Korea. Yeah, do you know Korea? Yes. My place is Jungkook. You know BTS? Yeah. You know BTS? Yeah. YouTube channels. Yeah. Name is Awesome Steve. Awesome Steve. Awesome Steve. Steve, give me your number. Yeah, number? Yes. The cell phone? Yes. I have a Instagram or the Facebook. Do you have a Facebook Yes. or I have Instagram? Instagram. Yes, maybe. Yes, that's me. I have an Instagram. I can writing. Okay. I like your outfit.